الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فلا زلنا في باب الإعراب. في الدرس الماضي البارحة بينا أن الإعراب هو تغيير أواخر الكلم لاختلاف العوامل الداخلة عليه لفظا أو تقديرا، أي تصيير الاسم مرفوعا بعد أن كان موقوفا ومنصوبا ومجرورا، وإذا كان الفعل المضارع معربا يصار أيضا مرفوعا ومجزوما ومنصوبا، ولا خفض في الأفعال كما سيأتي إن شاء الله. ثم بينا أن هذا التغيير يحدث بسبب دخول العوامل على الاسم وتعاقبها واحدا بعد واحد. وقلنا بأن التغيير هي الحركة التي تتغير وليس الحرف الأخير. ثم اليوم عندنا أقسام وأنواع الإعراب. وسبق أن بينا بأن عندنا حرف العلة وعندنا حرف اللين وعندنا حرف المد، وقلنا بأن كل واحد أعم مما بعده. فحرف المد يشترط فيه أن يكون ساكنا وقبله حركة تجانسه، وذكرنا مثال مصطفى، الفتى، يدعو، يرمي، يخشى، وهكذا. فهذه حركة تجانسه. فإذا وجدنا اسما ساكنا وقبله حركة تجانسه، في اسم في حرف مد ساكن وقبله حركة تجانسه، قلنا هذا يقال له حرف المد. وإذا وجدنا أيضا حرف اللين، وقال العلماء اشترط في العلماء ماذا؟ أن يكون ساكنا، ولكن لم يشترطوا فيه المجانسة كواو فرعون مثلا، فهذا يقال له أيضا ماذا؟ يقال له حرف اللين، ويقال له هذا حرف اللين وعلة، ولا يقال له حرف المد لأن الشرط غير موجود، مختل. كذلك حرف العلة لا يشترط فيه سكون ولا مجانسة، فهذا يقال له حرف علة وليس بحرف مد ولا لين. هذا ما سبق في الدرس الماضي. اليوم لا بد أن نقول ما هي أنواع التغييرات أو التغيير الذي يطرأ في أواخر الكلمات العربية أو في أواخر الكلمة، ليشمل الاسم المتمكن الأمكن وليشمل الفعل المضارع المعرب. ما هي أنواع التغيير التي تطرأ على أواخر الكلمات العربية بصرف النظر اسم كانت أو فعلا؟ الجواب: أنواع التغيير التي تطرأ على أواخر الكلم إنما تطرأ حسب العوامل، فلا يمكن أن نحدد ونقول أنواعها كذا وكذا إلا إذا نظرنا إلى العامل. فإذا كان العامل عامل رفع فقلنا التغيير رفعا، وإذا كان العامل عامل نصب قلنا التغيير نصبا، وهكذا. فالتغيير يطرأ على أواخر الكلم حسب تغير العوامل. هذا هو الجواب، حسب تغير العوامل، لأن المصنف رحمه الله تعالى قال تغيير أواخر الكلم، ولم يقف هنا، قال لاختلاف العوامل، لأجل اختلاف العوامل، بسبب اختلاف العوامل الداخلة عليه. وكم هي هذه الأنواع؟ 4.
هذه أنواع 4. طبعا 4 بالنظر إلى الاسم والفعل، وإلا فهي 6 بماذا؟ عند التفصيل. الرفع ويكون في الاسم والفعل، وهذا اعتبرناه قسم واحدا، ولكن عند التفصيل هما قسمان. الرفع في الاسم ليس هو نفس الرفع في الفعل كما يقولون. النصب أيضا يكون في الاسم والفعل، وعند التفصيل النصب في الاسم والنصب في الفعل، ولكن الصحيح هما واحد. أما علماء النحو يقولون حركة الفعل لا تشبه حركة الاسم، ضمة الفعل لا تشبه ضمة الاسم، فتحات للاسم لا تشبه فتحة الفعل. والصحيح أن يقال الرفع ويشمل سواء كان في الاسم أو في الفعل، والنصب وسواء كان في الاسم أو في الفعل، هما إذن قسمان. بقي هذه علامتان تشترك فيهما الأسماء والأفعال، وهما الرفع والنصب، وعلامة مختصة بالاسم وهي الخفض. ولذلك يقول المصنف ولا يكون إلا في الأسماء، ولا خفض في الأفعال، هكذا يقول، يعني الخفض ولا يكون إلا في الأسماء. العلامة الخاصة بالفعل الجزم، ولا يكون إلا في الفعل. هذه 4 هي التي تسمى أنواع الإعراب، وتسمى أقسام الإعراب، وسماها أقساما مجازا، وإلا فهي أنواع الإعراب. والمصنف قال وأقسامه. ولذلك في شرح متن المصنف للشيخ خالد الأزهري عنده توطئة يسمونها توطئة، يعني مقدمة إلى الدخول إلى قوله المصنف وأقسامه 4. فيقول، وهذه التوطئة أي طالب يبتدئ الأجرومية يشترط عليه أن يحفظها، فيقول فظهر، وليس هذه فحسب، كل التوطئات يعني ينبغي أن يحفظها. فظهر أن لآخر كل من الاسم والفعل المعربين 3 أحوال. في الاسم الرفع والنصب والخفض، وفي الفعل الرفع والنصب والجزم. هذه 3 أحوال. وأن الانتقال من الوقف إلى الرفع، زيد مثلا أو يضرب مثلا كانت ساكنة، أو نقول زيد ساكنة، الوقف من الوقف إلى الرفع، ومن الرفع إلى النصب، ومن النصب إلى غيره، ماذا يسمى هذا؟ هو الإعراب. وأن تلك الأحوال المنتقل إليها، هذه الأحوال التي ننتقل إليها، سواء كان طبعا الإعراب لفظيا أو تقديريا، فيهما معا في الاسم أو في الفعل، فهذه الأحوال المنتقل إليها تسمى ماذا؟ تسمى أنواع الإعراب مجازا. هذه مقدمة لا بد منها. والآن نبدأ مع كلام المصنف رحمه الله تعالى. وأقسامه 4: رفع ونصب وخفض وجزم. فللأسماء من ذلك الرفع والنصب والخفض ولا جزم فيها، وللأفعال من ذلك الرفع والنصب والجزم ولا خفض فيها. والاسم قد خصص بالخفض كما قد خصص الفعل بأن ينجزم، كما يقول ابن مالك. يعني الاسم خصص بماذا؟ بالخفض بالجر، والفعل خصص بماذا؟ بالجزم. فالمصنف رحمه الله لما تكلم على أحوال الإعراب، وأن التغير يقع من ماذا؟ يقع حسب العوامل، وأن الإعراب إما أن يكون لفظيا وإما أن يكون معنويا، وأنه لا ينبني على ذلك شيء، بدليل أنه يقول في الإعراب هو الذي يميز، تقول بنفس الضمة أو بنفس الفتحة أو بنفس الكسرة أو بنفس الجزم،
أو بنفس السكون، أو تقول وعلامة رفعه، أو وعلامة نصبه، أو وعلامة خفضه، أو وعلامة جزمه. فإذا قلنا وعلامة فهو معنوي، إذا قلنا بنفس الضمة أو الفتحة أو الكسرة أو السكون فهو لفظي. الآن لما تكلم على هذا أخذ يتكلم على ألقاب الإعراب، وعبر عنها بالأقسام، ألقاب الإعراب، وقال وأقسامه. هذا إذا تذكرتم إعراب قولنا وأقسامه ثلاثة هو نفس الإعراب. الواو استئناف البياني، وهو الواقع في جواب سؤال المقدر، وقد غلط من قال بأن النحويين لا يعرفون الاستئناف البياني، هذا غير صحيح، بل الاستئناف ينقسم إلى قسمين: استئناف نحوي والاستئناف بياني. فإذا وقع في جواب سؤال المقدر فهو بياني، وإذا لم يقع في جواب سؤال المقدر فهو ماذا؟ فهو نحوي كما يقولون. أقسام مبتدأ مرفوع بالابتداء وعلامة رفعه الضمة الظاهرة في آخره أي على الميم، والعامل في الرفع الابتداء، والابتداء عامل معنوي. الأقسام مضاف لا مضاف إليه، مضاف إليه مبني على الضم في محل جر، والثاني يجر. طيب، وأقسامه ثلاثة. ثلاثة هذا بدل، عفوا ثلاثة هذا خبر، وأقسامه ثلاثة. وهنا قال وأقسامه أربعة. خبر مبتدأ، وكيف يكون الخبر؟ مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة في آخره. الرافع للخبر فيه أقوال: قول بأن المبتدأ، وقول بأن الابتداء، وقول بأنهما معا، والصحيح العامل في الرفع المبتدأ، لأن الابتداء عامل في المبتدأ، والمبتدأ عامل في الخبر، لقول ابن مالك ورفعوا مبتدأ بالابتداء كذاك رفع خبر بالمبتدأ. هذا هو الإعراب الذي سبق لنا عند قول المصنف وأقسامه ثلاثة. ثم قلنا هذه ثلاثة فيها إيهام وفيها إبهام وفيها إشكال، فلا ندري هل ثلاثة من ماذا؟ من الكتب، أم ثلاثة من الرجال، أم ثلاثة من البيوت، وهكذا. فإذا لابد أن يرفع الإبهام بماذا؟ ببدل، وهذا يسمى بدل بعض من الكل، أو يسمى بدل مفصل من مجمل. بدل مفصل من مجمل، يعني طبعا أنتم تعلمون أن بدل المرفوع مرفوع، بدل المرفوع مرفوع، وهذا يجري فيه ما سبق في قولنا اسم وفعل ثم أو حرف، اسم وفعل وحرف. ما قلنا وأقسامه ثلاثة اسم وفعل وحرف، وهنا نقول وأقسامه أربعة رفع ونصب وخفض، نفس الإعراب. يعني طبعا قلنا بأن بدل بعض أو بدل مفصل من مجمل لا بد فيه من ضمير، لا بد فيه من ضمير. قلنا العلماء قالوا الضمير إذا لم يستوفي كل أجزائه، أما إذا استوفى فلا داعي ولا نحتاج إلى الضمير، لا نحتاج إلى الرابط. فمثلا لو قلت أكلت الرغيف ثلثه، إذن لم تستوفي جميع أنواع ماذا؟ الرغيف. فلو قلت أكلت الرغيف كله، لأن قلت ثلثه، فإذن يحتاج إلى هذا الرابط. أكلت التفاحة ثلثها، لا بد من الضمير ثلثها. أما هنا لا يحتاج إلى ضمير، لأن استوفى كل أجزائه، استوفى كل أجزائه. أو نقول كما سبق أن قلنا بأن الضمير محذوف، وأقسامه أربعة ثلاثة منها رفع ومنها نصب ومنها خفض ومنها جزم، وإن كان الكلام إذا دار بين التقدير وعدمه فعدم التقدير أولى. ثم قلنا وهكذا تقول خفض معطوف أيضا على الرفع، والمعطوف على المرفوع مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة في آخره. وكذلك تقول في وجزم، الواو حرف عطف، جزم معطوف على قولنا رفع، والمعطوف على المرفوع مرفوع، والمعطوف على المرفوع مرفوع. هنا المصنف رحمه الله تكلم على ألقاب الإعراب الأربعة، وهي الرفع، وطبعا لا نريد أن نتوسع في معاني الرفع ومعاني النصب ومعاني الخفض ومعاني الجزم، لأن وعدناكم أننا سنسرع، وفي المرحلة الثانية نحاول أن نتوسع. والرفع معناه العلو ضد التسفل، واصطلاحا
تغيير مخصوص علامته الضمة وما ناب منابها، وهذا إذا قلنا تغيير مخصوص علامته، إذا قلنا بأن الإعراب معنوي. أما إذا قلنا بأنه لفظي هو نقول هو نفس الضمة ونفس ما ناب منابها، وهذا يقال في الرفع ويقال في النصب ويقال في الخفض ويقال في الجزم حتى لا نطيل. فنقول يعني كما يكون الرفع في الاسم يكون في الفعل، كما تقول زيد تقول يضرب، ولذلك تقول يضرب زيد. فماذا تقول في الإعراب؟ تقول في الإعراب يضرب فعل مضارع مرفوع بالضمة الظاهرة في آخره. الرافع له مذاهب 4، والراجح منها التجرد من الناصب والجازم، وهو قول ابن مالك. وفي الخلاصة له إشارة كما يقول، لما ذكر أبيات كما ستأتينا إن شاء الله في باب الأفعال، قال وفي الخلاصة له إشارة، يعني إشارة إلى قول المصنف ارفع مضارعا إذا يجرد من ناصب أو جازم كتسعد. يضرب زيد، وزيد هذا فاعل، كيف هو؟ مرفوع، وعلامة رفعه الضم الظاهرة في آخره. الرافع له من؟ الفعل. فإذا الرفع كما يكون في الاسم يكون في الفعل. النصب أيضا معناه في اللغة الاستقامة والاستواء. ويقول فلان منصوب معناه مستقيم، منصوب يعني مستقيم، الاستقامة. واصطلاحا على القول، لاحظ لا بد من هذا، على القول بأن الإعراب معنوي هو تغيير مخصوص علامته الفتحة وما ناب عنها، أو تقول وما ناب منابها، أو ما ناب عنها، أو ما تقول وما ناب منابها. هذا على القول بأنه معنوي. وعلى القول بأنه لفظي نقول هو نفس الفتحة ونفس ما ناب منابها، والنصب كما يكون أيضا في الاسم، هذه من علامات الإعراب التي تكون في الاسم والفعل. نقول كما تكون في الاسم تكون في ماذا؟ في الفعل. فتقول في الفعل لن يضرب، لن حرف نفي ونصب، ويضرب لن حرف نفي ونصب واستقبال. يضرب فعل مضارع منصوب بلن، وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة في آخره. الناصب له لن. زيدا منصوب. إذا النصب كما يكون في الأفعال يكون في الأسماء. تقول إن زيدا لقائم، إن حرف توكيد ونصب، زيدا اسمها. اللام تسمى لام الابتداء وتسمى لام المزحلقة، لأن المفروض أن تكون هذه اللام في الاسم ولكنها زحلقت، لأن بعد إن المكسورة المفروض أن تكون للاسم، إن لزيدا، ولكنها زحلقت إلى الخبر. ولهذا يقول ابن مالك وبعد ذات الكسر تصحب الخبر، لام ابتداء نحو إني لوزر، هذه تسمى لام الابتداء وتسمى لام المزحلقة، واسمها بعضهم لام التأكيد. فتقول إن زيدا لقائم، قائم هذا خبره. الشاهد عندنا زيدا، فزيدا كما هو الفعل المضارع منصوب كذلك زيدا منصوب. فتقول أيضا والخفض رفع ونصب وخفض. الخفض معناه ماذا؟ إما أن نقول يعني بالضدية، أن الأشياء تعرف بأضدادها، والضد يظهر حسنه الضد، وبضدها تتميز الأشياء. نقول ضد الرفع، هذا في اللغة ضد الرفع. وإن شئت قلت بالحقيقة الأشياء تعرف بحقائقها. الخفض هو التسفل، الانحطاط. واصطلاحا لا بد من هذه اللازمة. إذا قلنا بأن الإعراب معنوي نقول هو تغيير مخصوص علامته الكسرة وما ناب عنها، أو تقول وما ناب منابها، لا فرق. وإذا قلت بأن الإعراب لفظي تقول نفس الكسرة ونفس ما ناب منابها، نفس الكسرة ونفس ما ناب منابها، هكذا يقولون. والخفض الرفع كما يكون في الاسم يكون في الفعل، والنصب كما يكون في الفعل يكون أيضا في الأسماء. لكن هل كذلك الخفض؟ الجواب لا، الخفض لا يكون إلا
إلا في الأسماء، ولا خفض في الأفعال، ولا خفض في الأفعال. هكذا يقول المصنف رحمه الله. فلذلك لا يمكن أن تقول مررت بضرب، مررت بيضربي، لا يمكن. فإذا لهذا نقول ولا خفض في الأسماء كما سيأتي إن شاء الله. مررت بزيد، فمررت فعل وفاعل، بزيد الباء حرف جر، زيد مجرور، يعني مخفوض على مذهب الكوفيين وعلى مذهب المصنف. فزيد هنا مخفوض بماذا؟ بالحرف، هو حرف الجر. والجزم، الجزم لا يكون أيضا في الأسماء، ولا يكون إلا في الأفعال. تقول لم يضرب زيد، لم حرف نفي وجزم وقلب، يضرب فعل مضارع مجزوم بلم وعلامة جزمه السكون، زيد فاعل، لم يضرب زيد. ولذلك قلنا ولا جزم في الأفعال، ولا جزم في الأفعال. فالمصنف رحمه الله تعالى لما ذكر الأقسام ذكرها على سبيل ماذا؟ الإجمال. ولاحظوا هنا ذهب مع الطريقة المشهورة. الطريقة المشهورة أنهم يتكلمون على الشيء إجمالا ليتفرغوا إلى ما الكلام فيه تفصيلا. هذا هو الكثير، هذا هو الغالب. ولربما سيأتينا إن شاء الله نجد العكس في باب مرفوعات الأسماء تكلم عن التفصيل، وفي باب معرفة علامة الإعراب عن الإجمال، عفوا في باب معرفة علامة الإعراب التفصيل، وفي الفصل بالإجمال أخر الإجمال وتكلم عن التفصيل أولا، وهو الباب الذي سيأتيكم إن شاء الله، باب معرفة علامة الإعراب. فهنا تكلم على أقسام الإعراب على سبيل الإجمال، ثم لما تكلم عليها إجمالا شرع في الكلام عليها تفصيلا، فقال فللأسماء من ذلك الرفع. إذن وأقسامه 4: رفع ونصب وخفض وجزم. هذا إعراب واضح. ثم قال فللأسماء إلى هنا، وأقسامه 4: رفع ونصب وخفض وجزم. إلى هنا الكلام على أنواع الإعراب تفصيلا أم إجمالا؟ إجمالا. الآن فللأسماء هذا الكلام على أنواع الإعراب تفصيلا. فللأسماء نقول كما قلنا سابقا وأقسامه 3: اسم وفعل وحرف. جاء لي معنى فالاسم هذا، فالاسم الفصيحة كما قلنا في الدروس السابقة. وهنا ماذا نقول أيضا؟ نقول فالفصيحة ضابطها كما سبق لكم هي الواقعة في جواب سؤال مقدر، كأن قائلا قال ما هي، إذا كأن المصنف قال إذا أردت معرفة ما يختص بالاسم ومعرفة ما يختص بالأفعال فللأسماء من ذلك الإجمال الذي سبق الرفع والنصب والخفض ولا جزم فيها. وإذا أردت أيضا ما يختص به الفعل فللأفعال من ذلك كذا وكذا. فهذه تسمى فاء الفصيحة، وتقدم الكلام عليها. والفالذي على الجواب دخل فصيحة إن شرطه قد خزل كذا الذي قدر قبله السبب كقولك في الفجرت أي فضرب. هذه تسمى فاء الفصيحة. هذه الأبيات تحفظوها، يعني إذا لو حفظتموها في الأول لاحتجتم إليها الآن. فهذه من المسائل اللي كنا نحفظها في أول الطلب، ونحن لازلنا إن شاء الله في الطلب، ولكن في الأول كان فقهاؤنا يعني يقول ضروري الطالب لا يمكن أن يفهم اللغة وأن يفهم من النحو، وهناك قواعد ضرورية وأبيات ضرورية لا بد أن يحفظها، وإلا كساع إلى الهيجاء بغير سلاح. وتصور من يذهب إلى الجهاد بغير ماذا؟ القتال بدون سلاح، إذن معنى أنه سيموت ولا يستفيد شيئا من العدو. كذلك أنت تدخل إلى النحو ضروري أن تحفظ هذه القواعد. ولذلك أطلب منكم المراجعة والرجوع إلى الدروس السابقة لما فيها من القواعد التفصيلية، ولا سيما وهناك إخوة بارك الله فيهم قاموا بتفريغها، فإن شاء الله
يعني نكلف من سيقوم بإنزالها، فراجعوها فيها قواعد مهمة ستفيدكم إن شاء الله في الأبواب الآتية. فالفاء هذه تسمى فاء الفصيحة، فاء الفصيحة، وقد سبق الكلام عليها عند قول المصنف فالاسم يعرف إلى آخره. قال فللأسماء فالاسم في أقسامه ثلاثة الآن. قال فللأسماء الفاء فاء الفصيحة، للأسماء جر ومجرور، والجر ومجرور إذا كان حرف الجر ليس زائدا ولا شبيها بالزائد فلا بد له من متعلق يتعلق به كما سبق أن قلنا. وكل حروف الجر بالفعل علقت أو اسم كشبه الفعل حيث تنزل. طبعا الذي يشبه الفعل اسم الفاعل واسم المفعول والصفة المشبهة وأمثلة المبالغة والمصدر كلها يصح التعلق بها. فهنا نقول فللأسماء نقول جر ومجرور متعلقة بمحذوف. أين هذا المحذوف؟ تقديره كائن. فللأسماء يعني وهذا كائن جر ومجرور ماذا يقع خبر مقدم لقول ابن مالك وأخبروا بظرف أو بحرف جر ناوين معنى كائن أو استقر. هذا على مذهب. وهناك من قال كان أو استقر، يعني هل المقدر اسم أم المقدر فعل. فللأسماء إذن جر ومجرور متعلق محذوف كائن، إذن هذا في محل رفع خبر مقدم. فللأسماء من ذلك الفعل أو الرفع. الأسماء من ذلك الرفع كائن للأسماء، النصب كائن للأسماء، الجر كائن للأسماء. فإذا جر ومجرور متعلق محذوف كائن في محل رفع خبر مقدم ومبتدأه سيأتي. فللأسماء من ذلك من حرف جر ذا اسم إشارة مبني على السكون في محل جر بمن طبعا، ولأنه اسم مبني لا يظهر في إعراب لأنه أشبه الحرف في المعنى، أشبه الحرف أو نقول في الافتقار أو في المعنى والصحيح أن يقال في المعنى. واللام هنا لا نقول للتعظيم، اللام هنا للبعد، لأن اللام إما أن تكون للبعد وإما أن تكون للتأكيد وإما أن تكون للتعظيم، وهنا للبعد. فللأسماء من ذلك. والكاف طبعا حرف خطاب، هل له موضع في الإعراب؟ لا موضع لها من الإعراب كرف الخطاب، ولا تعلق لها. علق سوى الكاف ورب لولا، علق سوى الكاف، الكاف لا تعلق لها. إذن فللأسماء جر ومجرور خبر مقدم. الرفع ماذا يكون في الإعراب؟ هذا هو مبتدأ للأسماء، مبتدأ هنا مؤخر. طيب، وقد أخره للحصر، أي الاسم محصور في ماذا؟ الأسماء من ذلك الرفع محصور في الاسم، وكما هو محصور في الفعل كما سيأتي إن شاء الله. والنصب طبعا معطوف على الرفع مبتدأ منصوب على معطوف على الرفع، أو تقول على الرفع احكي أو أعرب. والمعطوف على المرفوع مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة في آخره. ومعلوم أن العطف إذا كان بالواو يكون على الأول على الراجح، إذا كان بحرف غير مرطب، كما سبق لكم في القاعدة المعلومة أننا إذا وجدنا مثلا أسماء كثيرة معطوفة بالواو، فمثلا جاء زيد وعمر وخالد يكون معطوفا على الأول، لكن جاء عمرو ثم زيد ثم خالد لا، يكون معطوف على الذي يلي على القول الراجح عند علماء النحو. والخفض الواو حرف عطف، الخفض معطوف على من معطوف؟ قلنا على الأول، مش على الثاني النصب، لا على الأول الرفع، لأن القاعدة المعلومة ولا جزم الواو حرف عطف ومبني على الفتح طبعا، والحروف كلها مبنية، وإذا بنيت على الأصل تكون مبنية على السكون، لأن كل حرف مستحق للبناء.
والأصل في المبني أن يسكن كما قال ابن مالك، وكل حرف مستحق للبناء، والأصل في المبني أن يسكن. وهنا بني على الفتح في محل ديالو يكون السكون أو لا محل لها من الإعراب، وهو حرف عطف. لا هنا نافية للجنس، ولا النافية للجنس معلوم أنها تعمل عمل إن. عمل إن اجعل لي لا في نكرة مفردة جاءتك أو مكررة. فهنا لا بد وبشروط، طبعا تعمل بشروط كما سيأتي إن شاء الله. عمل لا بستة من الشروط نفية، والنفي للجنس المنوط نكرة سواء لا يدخل عليها حرف جر وأن لا يفصل. فلا نافية للجنس. نافية للجنس. لماذا نقول نافية للجنس؟ لأن هناك لا نافية للوحدة، يعني تنفي الواحد وتعمل عمل ليس. النافية للجنس تعمل عمل إن، والنافية للوحدة تعمل عمل ليس. فلو قلت مثلا لا رجل في المسجد، فذهبت إلى المسجد ولم تجد أحدا، قلت أحسن الرجل، لأنه نفى جنس الرجال، رائحة الرجال لا توجد في المسجد. طيب ارتاح وقال إذن كلامه صحيح. لكن أيضا قال هل في المسجد أحد؟ سأل هل في المسجد أحد؟ قالوا لا رجل في المسجد. إذن صافي لا رجل. لما ذهب لم يجد رجلا، فتأكد أن الرجل صادق. ثم أيضا مرة أخرى لقي نفس الرجل وقال له هل في المسجد أحد؟ قال لا رجل في المسجد. فذهب إلى المسجد والرجل يظن على أنه لا أحد في المسجد، فإذا به وجد المسجد مليء بالرجال، مليء بالرجال. قال هذا الرجل كذب علي. فلقيه وقال كيف قلت لا رجل؟ قال أنا قلت لا رجل في الأول ولم تجد أحد. قال نعم. قال نفيت جنس الرجال. أما الآن قلت لا رجل، لا رجل، قال نفيت الواحد. أما الكثرة الجنس، يعني الكثرة موجود، موجودون. فهذا هو الفرق. تقول لا كتاب، لا كتاب في مكتبتي، لا كتاب في مكتبتي. فدخل الرجل وإذا به يجد المكتبة مليئة بالكتب. فقال كيف؟ الكذب عين عين، عين عين كما يقولون. فقال له لا أنا نفيت الكتاب الواحد، يعني لا يوجد كتاب واحد، أما الكثرة موجودة. أما إذا قال لا كتاب هذا نفي الجنس. هذا هو الفرق بينهم. فهنا قال ولا جزم. رائحة الجزم لا يمكن أبدا، لا يمكن أبدا أن تكون في ماذا؟ أن تكون في الأسماء. ولا جزم، فلا نفي للجنس. جزم ماذا تكون؟ جزم اسمها، لأنها هي تنصب الأول وترفع الثاني، والنافية للوحدة ترفع الأول وتنصب الثاني، تعمل عمل ليس. فهنا لا جزم، لا جزم. جزم اسمها طبعا اسمها دائما يكون مبني، وترفع الخبر مبني على الفتح في محل نصب، لأن اسم لا مبني لا يظهر فيه إعراب. وأين خبرها؟ لا جزم. الجواب خبرها هو ما سيأتي فيها، في حرف جر، والهاء مجرور في محل طبعا مبني على السكون الميت، أو كما يقول السكون الذاتي في محل جر متعلق بمحذوف. جر ومجرور متعلق بمحذوف تقديره كائن. ما موقعه؟ خبر لا، وأخبره بظرف أو بحرف جر وإن معناه كائن. لا ولا جزم فيها، ولا جزم كائن فيها، أي في الأسماء. ثم قال ولا جزم، لا جزم بمعنى، ما معنى هذا؟ أن الرفع والنصب والخفض خاص في الأسماء، خاص بالأسماء. يعني هذه أنواع الإعراب أو ألقاب الإعراب تكون في الأسماء، ولا يكون الخفض في ماذا؟ في الأفعال.
وهو الخصوصية هنا بماذا؟ خاص بالاسم الخفض وحده. أما الرفع والنصب كما يكون في الفعل يكون في الاسم. وبالمثال يتضح المقال. مثال واضح، تقول في الرفع: جاء محمد، خرج علي، دخل أحمد. فجاء فعل ماضي على الفتح، محمد فاعل. كيف يكون الفاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة في آخره، وهو الذي سبق أن قلنا: أصغى لي لبيب، الفاعل مرفوع والمفعول منصوب. طيب، والنصب: رأيت زيدا، رأيت فعل وفاعل، زيد مفعول به. طيب، وكيف يكون مفعول به؟ منصوب، كما قلنا في البيت ذكرنا فيه الرفع والنصب. أصغى لي لبيب يعني اسمعني يا لبيب يا عاقل. أصغى لي لبيب، الفاعل مرفوع والمفعول منصوب. وتقول في الخفض: مررت بمحمد، مررت فعل وفاعل بمحمد بحرف جر، محمد مجرور. لاحظوا هنا الرفع، النصب، الخفض. إذن أين الجزم؟ لا جزم فيها. الجزم لا يدخل على الأسماء، الجزم لا يدخل على الأسماء. طيب، هذا فيما يتعلق بالأسماء. وفي الأفعال يقول: وللأفعال من ذلك الرفع والنصب والجزم ولا خفض فيها. ما هو إعراب هذه الفقرات؟ هي نفس الإعراب. لاحظوا، ركزوا، إن الفرق بينهم: الأول فللأسماء بالفاء، وهذا بالواو، الواو العاطفة. فهو الإعراب الذي سبق هو نفسه. فللأسماء من ذلك الرفع والنصب والخفض ولا جزم فيها، ولا جزم فيها. الإعراب واضح لديكم، هي نفس الإعراب. وللأفعال من ذلك الرفع والنصب والجزم ولا خفض فيها. إذن نعلم إعراب هذه الفقرات مما قبله، مما سبق لنا. الواو حرف عطف للأسماء جر ومجرور متعلق محذوف خبر. من ذلك من حرف جر، من ذلك ذا اسم إشارة مبني على السكون، ذا الكاف اللام البعد، الكاف حرف خطاب لا موضع له من الإعراب. الرفع مبتدا مؤخر، والنصب معطوف على الرفع، والجزم معطوف على الرفع. ولا خفض، الواو حرف عطف لا نافية للجنس، خفض اسمها فيها جر ومجرور متعلق محذوف خبر. هو نفس الإعراب. ولهذا يقولون كما سيأتي إن شاء الله أن هناك فقرات في المتن في المصنف تتفق مع ماذا؟ تتفق في الإعراب، إعراب واحد. فلاحظوا هنا: وللأفعال من ذلك الرفع والنصب والجزم ولا خفض فيها، اتفقت مع قولنا: فللأسماء من ذلك الرفع والنصب والخفض ولا جزم فيها، ولا جزم فيها. كما أيضا في ألفية ابن مالك هناك أبيات اتفقت من جهة الإعراب ومن جهة التقدير، اتفقت إعرابا وتقديرا. ولهذا نقول الإعراب هو كما سبق. وما معنى قولنا وللأفعال من ذلك الرفع؟ يعني الرفع والنصب والجزم تكون في ماذا؟ في الأفعال. تقول في الرفع: يضرب أو أضرب زيدا. أضرب فعل مضارع مرفوع بالضم الظاهر في آخره، الرافع له التجرد من الناصب والجازم. أنا ضمير مستتر، أنا ضمير مستتر فيه، زيدا مفعول به. وتقول في النصب: لن يضرب زيدا، لن يضرب زيدا. وتقول أيضا في الجزم: لم أضرب زيدا، لم أضرب زيدا. هكذا تقول. إذن ماذا نفهم من هذه الفقرات؟ نفهم على أن الرفع والنصب كما يكون في الاسم يكون في الأفعال، كما يكون في الأسماء يكون في الأفعال. فإذا مشتركان بين ماذا؟ الرفع والنصب مشتركان بين الأسماء والأفعال. ثم تأتي الخصوصية، فيمكن أن نقول علامات الإعراب تنقسم إلى أقسام، إلى 3 أقسام: قسم مشترك بين الاسم والفعل، وقسم خاص بالاسم،
وقسم خاص بالفعل. وإن شئت قل هذه العلامات تنقسم إلى قسمين: خاص ومشترك. خاص ومشترك. الخاص الخفض للأسماء والجزم الأفعال، والمشترك الرفع والنصب، كما تكون في الاسم تكون في ماذا؟ في الفعل. طيب، إذن الجار خاص بالأسماء والجزم خاص بالأفعال، وهذا الذي قال ابن مالك: والاسم قد خصص بالجر كما قد خصص الفعل بأن ينجزم. المهم هذا كله واضح، إنما الإشكال لماذا اختص الاسم بالخفض، ولماذا اختص الفعل بالجزم؟ لماذا؟ هذا هو السؤال الذي ينبغي أن تفهموا، لأننا ربما تسألون لماذا اختص الاسم بماذا؟ بالخفض. الجواب يقال بأنه اختص الاسم بالخفض لخفته وثقل الجر. الاسم خفيف والجر ثقيل، فيعطى الثقيل للخفيف ليقع التعادل. فلذلك نقول اختص الاسم بالخفض لخفته وثقل الماذا؟ ثقل الجر، فتعادلا، وقع بينهما تعادل. وأيضا يقال الجواب الثاني: الاسم لكون الاسم هو الأصل في الإعراب، ولذلك اختص بحركة زائدة عن الفعل، بخلاف الفعل ليس هو الأصل في الإعراب. الفعل الأصل فيه ماذا؟ البناء، أصل فيه البناء. طيب، ولماذا أيضا اختص الفعل بالجزم؟ قلنا لأنه ثقيل والجزم خفيف، نفس الشيء، لأنه ثقيل والجزم خفيف، فقابل خفة الجزم بماذا؟ بثقل الفعل، فوقع التعادل. أو نقول أعطي الخفيف للثقيل فوقع التعادل. قال المصنف رحمه الله: وأقسامه 3: اسم، وأقسامه 4: رفع ونصب وخفض وجزم. فللأسماء من ذلك الرفع والنصب والخفض ولا جزم فيها، وللأفعال من ذلك الرفع والنصب والجزم ولا خفض فيها. هذه الأقسام تسمى ماذا؟ تسمى أقسام الإعراب. وطبعا الكلام على الرفع وعلى النصب وعلى الخفض وعلى الجزم يحتاج إلى كلام طويل وإلى توسع، ولكن نحن كما وعدناكم أننا نختصر الكلام فيها. ونقول الكلمة، ركزوا في هذا جيدا، الكلمة إما مرفوعة وإما منصوبة وإما مجرورة في الاسم، وفي الكلمة يعني أيضا إما مرفوعة وإما منصوبة وإما مجزومة. لاحظ، ومستة، وبضم النظير إلى نظيره فهي 4. مدار حديث النحاة كله، وكذا في باب الإعراب، مدار كلامهم كله على ماذا؟ ركزوا جيدا، فالنحو يدور على كلمتين: فعل اسم أو اسم فعل، والواسطة هو الحرف، ذات وحدث وواسطة، ذات وحدث ورابطة بين الحدث والذات. لذلك الحرف لم نتكلم عليه هنا. لماذا؟ لأن الحرف لا معنى له، فالكلام على من له معنى. الفعل له معنى، الاسم له معنى، الحرف لا معنى له، دعوا، لأن معناه يظهر في غيره. ولذلك هنا تذكرون ما سبق لكم في تعريف اللغة اصطلاحا،
عندما قلنا اللغة لغة اللهج بالكلام الإسراع به. وفي الاصطلاح الألفاظ الموضوعة للمعاني، والمعاني قسمان: معنى في ذاته، قلنا يكون في الأسماء والأفعال، ولذلك قلنا في تعريف الاسم: كلمة دلت على معنى في نفسها ولم تتعرض بصيغتها للزمان ووضعها. وقلنا في الفعل: كلمة دلت على معنى في نفسها وتعرضت بصيغتها للزمان ووضعها. هذه حقائق ينبغي أن تحفظ، مثل الفاتحة. مثل الفاتحة نحن لم نتوسع استظهار للعضلات في الدروس الأولى يعني هكذا فقط جزافا، إنما لتحفظوا تلك القواعد وتلك الحقائق وتلك الأبيات، لأن تحتاجونها الآن. فإذا الكلمة إما مرفوعة وإما منصوبة وإما مخفوضة، أو إما مرفوعة، أو نقول الكلمة إما مرفوعة ومنصوبة ومخفوضة ومجزومة. أربعة. وهذه الكلمة هي مدار علماء النحو كلهم في الإعراب، كلهم مدار علماء النحو كلهم في باب الإعراب. فيقولون مدار كلام النحاة على قسمين: الاسم والفعل. أما الحرف لا معنى له ولا إعراب له. والحرف قد يقول قائل: وحتى الحرف يعرب. لا، الحرف مبني. الحرف مبني. والمبني هل يتأثر بعامل؟ لا يتأثر بعامل. تصوروا واحد سميناه هذا، أو سميناه الذي، وأخرى سميناها التي، وأردنا أن ندخل عليها العوامل. هل تتغير بتغير العوامل، باختلاف العوامل؟ الجواب لا. جاء الذي، رأيت الذي، مررت بالذي. فإذا وعليه فكلام النحاة كلهم يدور في الإعراب، يدور على ماذا؟ على الاسم والفعل المضارع المعرب. ولذلك قال: الإعراب هو تغيير أواخر الكلم ذوقوا هذا الشيء لاختلاف العوامل الداخلة عليها لفظا أو تقديرا. الإعراب هو تغيير أواخر الكلم. الكلم قلنا هو الاسم المتمكن الأمكن، يعني هو الفعل المضارع. أما الحرف فهو مبني، والمبني لا يتأثر بعوامل الرفع أو بعوامل النصب أو بعوامل الجر أو بعوامل الجزم، فهو مبني أبدا. ولذلك المصنف لم يتكلم عن البناء، إما تسهيلا على المبتدئ، وإما كلامه على الإعراب. لأن البناء يلزم حالة واحدة مع الرفع ومع النصب، يعني مع عامل الرفع ومع عامل النصب ومع عامل الخفض ومع عامل الجزم، تبقى له حالة واحدة. والسؤال هنا ممكن أن نقول: ما هو نصيب الاسم من تلك الأقسام الأربعة؟ ما هو نصيب الاسم من تلك الأقسام الأربعة؟ الجواب أن يقال نصيب الاسم منها الرفع والنصب للاسم، والفعل ما هو على حد سواء. الرفع والنصب للاسم والفعل على حد سواء، يعني كما يكون الرفع في الاسم يكون كذلك في ماذا؟ في الفعل. يعني أن الاسم يأتي مرفوعا ويأتي منصوبا، كذلك الفعل يأتي مرفوعا ويأتي منصوبا. أما الجر فهو من خواص ماذا؟ خواص الاسم. ولذلك قلنا: ولا خفض في الأفعال، لأننا لا نرى فعلا يجر، ولم نرى فعلا مجرورا، كما أن الجزم من خواص الفعل، فلم نرى اسما مجزوما. ولذلك قلنا: فلا جزم في الأسماء. ولذلك العلماء نصوا بأن للاسم
رفعا ونصبا وجرا، وأن للفعل رفعا ونصبا وجزما. طبعا نقول الرفع ولم نقل الضم. لماذا؟ لأن نحن مع أقسام الإعراب وليس مع الألقاب، ألقاب البناء، لأن عندنا الإعراب وعندنا البناء. فذكرنا أبياتا في الدروس الماضية، وأذكر الآن بيتين، إن هناك أبيات ولكن هذه البيتان تؤدي يعني ما في الأبيات الأخرى. ضم سكون ثم فتح كسر، ضم سكون، ضم سكون ثم فتح كسر، رفع ونصب ثم جزم جر. هل هذا مكرر؟ لا. 4 للإعراب و4 للبناء. ضم سكون ثم فتح كسر، رفع ونصب ثم جزم جر. فشطره الأول، هذا الشطر الأول، وهذا يسمي الشعراء يسمونه بالصدر، وهذا يسمى بالعجوز، ويسمى أيضا بالأشطر، الشطر. والأشطار لها معاني. ضم سكون ثم فتح كسر، رفع ونصب ثم جزم جر. فشطره الأول للبناء لقب، هذا يقال له البناء. البناء نقول شيء مرفوع، نقول مضموم. في البناء نقول الضمة، وفي الإعراب نقول الرفع. في البناء نقول السكون، بينما في الرفع نقول الجزم. في البناء نقول الفتح، بينما في الرفع نقول النصب. في البناء نقول الكسر، بينما في الإعراب نقول الجر. ولذلك قلنا ضم سكون ثم فتح كسر، رفع ونصب ثم جزم جر. فشطره الأول للبناء لقب، والثاني للإعراب حكما قد وجب. وأقسامه 4: رفع ونصب، إلى آخر الأبيات، إلى آخر المتن عفوا. طبعا هنا قال وأقسامه. سبق أن قلنا بأن القسمة ثلاثية. لاحظوا، سبق مراجعة لما سبق، مراجعة للدروس السابقة، وأنا أركز عليكم لترجعوا إلى الدروس السابقة، فهي ثرية بالقواعد والحقائق. وقلنا بأن التقسيم الثلاثي إما قسمة نوعية كما هي تعريفها صحة إطلاق اسم المقسوم على كل جزء من أجزائه. وما هو اسم مقسوم هنا؟ هذه نوعية. ما هو اسم مقسوم هنا؟ هنا هو الإعراب. اسم مقسوم هنا هو الإعراب، فيطلق على كل واحد منها إعراب. يطلق على الرفع وحدها إعراب، وعلى النصب وحدها إعراب، وعلى الخفض وحدها إعراب، وعلى الجزم وحدها إعراب. فلهذه تسمى القسمة ايش؟ تسمى قسمة نوعية. قسمة نوعية. والقسمة الجزئية يعني هي عدم صحة إطلاق اسم المقسوم على كل قسم وعلى كل جزء من أجزائه. مثلا ما قلنا أقسامه 3: اسم وفعل وحرف. هل يمكن أن نطلق على الفعل بأنه كلام في الصلاح النحوي بأنه قسم؟ لا. الجواب لا. لا يمكن أن تقول جاء جاء، هذا للتأكيد لكن ما أدش معنى. يعني لا يصح تارة ويصح أخرى، لكن يصح أن تقول زيد قائم اسم وحده، إذن نعم صحيح. لكن هل يمكن أن يطلق على الحرف وحده بأنه من أقسام الكلام؟ الحرف وحده يطلق عليه كلام؟ الجواب لا. الفعل وحده وإن كان مركبا من فعل وفعل، بل ومن 100,000 الأفعال، لا أبدا. ولذلك نقول عدم صحة إطلاق اسم المقسوم على كل جزء من أجزائه. فتارة يطلق على الاسم بأنه ماذا؟ بأنه كلام وحده، زيد قائم. وأما عن الفعل فلا يطلق، وعن الحرف فلا يطلق. وتارة يطلق عليهما إذا اجتمعا. قد قام زيد،
قد قام زيد. اجتمع الأقسام الثلاثة. وهناك قسمة أخرى عرفية ثلاثية أيضا عرفية، لا يصح إطلاق اسم المقسوم على كل جزء من أجزائه، بل لا يمكن أن يطلق عليه إلا إذا اجتمعت الأجزاء كلها. إذا اجتمعت الأجزاء كلها. وما هي الأجزاء؟ لا يمكن أن تقول لفظ كلام في اصطلاح النحويين وحده، لا يمكن أن تقول المركب في اصطلاح النحويين كلام، لا. لماذا؟ لأنها أنت تقول إن قام زيد، إن قام زيد، طيب مركب من حرف وفعل واسم، ولكنه يحتاج إلى جواب، يحتاج إلى جواب. وأيضا لا يمكن أن نطلق على الوضع العربي وحده كلام، وعلى مسألة المفيد فيه كلام. قالوا بأنه المفيد أيضا لا يمكن أن يطلق عليه كلام في اصطلاح النحويين. لماذا؟ لأن ممكن أن يكون إشارة وهي مفيدة، تقول للرجل هل حضر فلان الدرس، فتشير برأسك هكذا، يعني الأعلى والأدنى، إشارة إلى أنه قد حضر. أو تحركه يمينا وشمالا، معنى أنه لم يحضر. أو تقول بأن فلان فعل كذا وكذا، ويشير إليك لا لم يفعل. أو يكتب لك، أنت تسأله وهو يكتب. هذا كله كلام مفيد، ولكنه لا يعتبر كلام في اصطلاح النحويين. فلذلك لا بد فيه من قيود أربعة: اللفظ والتركيب والإفادة والوضع العربي. وأقسامه ثلاثة: رفع ونصب وخفض وجزم إلى آخره. فإذا الإعراب يطلق عليه اسم مقسوم على كل جزء من أجزائه، بخلاف أقسامه ثلاثة، فتارة يطلق عليه وتارة لا يطلق عليه. وبخلاف أيضا الكلام فلا يطلق عليه إلا إذا اجتمعت قيود أربعة. وتبين في إعراب كلام المصنف، نعم، وتبين من كلام المصنف رحمه الله، نعم، من كلام المصنف رحمه الله تعالى أن إعراب كلام المصنف يحتاج إلى توسع أكثر، ويحتاج إلى تعريف كل حركة من جهة اللغة ومن جهة الاصطلاح، كالرفع والنصب والخفض والجزم وما قيل فيها. ولكن هذا قلنا يأخذ الوقت، ونتركه لماذا؟ للمرحلة الثانية. ونقف الآن على سمة الإعراب، على سمة الإعراب. ولاحظوا وسمات الإعراب، نعم. الشيخ عمر السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. أطرح لكم لقيت تقريبا 5 دقائق من اللي لقيت عندكم الشيخ عمر. سبحان الله. أين يعني في لما كنا في الألقاب ديال الإعراب والبناء من تماك هذاك اللي انطلق تقريبا. ما شاء الله. الله يبارك فيك يا شيخ عمر، إن شاء الله تفضل. طيب الآن تسمعون؟ أرجع للغرفة إن شاء الله وخذ الأخير. أبشر. طيب خير. قلنا أخرنا الكلام على ماذا؟ أخرنا الكلام على التفصيل إلى المرحلة الثانية بإذن الله تعالى. وأقسامه 4: رفع ونصب وخفض وجزم. رفع ونصب وخفض وجزم. نعم. الآن تسمعون؟ تسمعون الآن؟ طيب. قلنا وأقسامه 4: رفع ونصب وخفض وجزم. قلت بأن الصوت كان منقطع من ألقاب البناء. طيب، قلنا الضم والسكون والفتح والكسر، هذه من ألقاب البناء. والرفع والنصب والجزم والجر، هذه من ألقاب ماذا؟ من ألقاب الإعراب. وقلنا بأن القسمة في قوله أقسامه 4 قسمة نوعية، وهي صحة إطلاق اسم المقسوم على كل جزء من أجزائه. واسم المقسوم هنا هو الإعراب، فيطلق على كل واحد منها
أنه إعراب أو أنها إعراب. يطلق على الرفع وحده إعراب، ويطلق على النصب وحده إعراب، ويطلق على الخفض وحده إعراب، ويطلق على الجزم وحده إعراب. وأما القسمة الجزئية فعكس القسمة النوعية، عدم صحة إطلاق اسم المقسوم على كل قسم وعلى كل جزء من أجزائه. فعندما قلنا وأقسامه ثلاثة فيما سبق، فلا يمكن أن نقول الفعل وحده قسم، ولا يمكن أن نقول الحرف وحده قسم، وأيضا لا يمكن أن نقول إذا كانت مجموعة كلها تكون قسم، لا، لأن إن قام زيد مركبة مجموعة لكنها لا تفيد، تحتاج إلى جواب. ولكن قد يطلق على الاسم وحده بأنه قسم، زيد قائم، وقد يطلق عليها بالمجموع أنها أيضا قسم، وتارة لا يطلق عليها، تقول قد قام زيد، هنا واضح، ولكن إن قلت إن قام زيد غير واضح. والقسمة الجزئية والقسمة العرفية. القسمة العرفية وهي التي لا يصح إطلاق اسم المقسوم على كل جزء من أجزائه، كاللفظ مثلا لا يطلق عليه أنه كلام، اللفظ وحده كلام في الصلاح النحويين، بل هو كلام عند علماء اللغة. والتركيب وحده لا يمكن أن يقال له بأنه كلام في الصلاح النحويين، والمفيد وحده لا يمكن أن يقال بأنه كلام في الصلاح النحويين. لماذا؟ لأن هناك إشارة مفيدة ولكنها لا تعتبر ماذا؟ كلام في الصلاح النحويين. وكما سبق أن قلنا واحترزوا في اللفظ من كلام بالكلام من سبعة خذها على نظام، إشارة كتابة لسان حالي، حديث نفس مع تكلم المقال، وعقد ونصب كذلك، فافهم يا أخي ما رواه هنالك. فهذه كلها لا يطلق عليها بأنه كلام في الصلاح النحويين، لا بد من اجتماع قيود 4. ثم قلنا بأن قول المصنف وأقسامه 4 رفع ونصب إلى آخره، كل نوع من أنواع الإعراب يحتاج إلى كلام طويل، ولكن نحن أغفلنا ذلك عمدا لنختصر الكلام على ما بقي من المتن إن شاء الله. وفي المرحلة الثانية نحاول أن نتوسع، يعني نتكلم على كل حركة من جهة اللغة ومن جهة الاصطلاح، ونقف إن شاء الله على سمة الإعراب، على علامات الإعراب. وعلامات الإعراب كما سيأتيكم إن شاء الله وهي كلام العرب، بل القرآن والسنة والكلام كله يدور على هذه المواضع، يدور على الأصول ومواضع الأصول والفروع ومواضع الفروع. ومن هنا ننطلق إن شاء الله ونبدأ في باب معرفة علامات الإعراب، ونذكر لكم هذا التوسع. وقد ذكرت لكم أن هناك كتبت جدولا قديما، فإن شاء الله بعد هذا أرسله لكم أو أحاول أن أرسله لكم، يعني حصله أولا ثم بعد ذلك أرسله لكم. فنقف هنا، وغدا نتابع بإذن الله عز وجل الكلام على باب معرفة علامات الإعراب. وباب معرفة علامات الإعراب مجموعة في أبيات 3، وهي أبيات يقول فيها القائل: واعلم بأن سمة الإعراب 14 بلا ارتياب، أصولها 4 وما بقي فروع ويا الياء تنقط 10 والألف 1، موضع أصل حقيقي وموضع الفروع 15، فاحفظها يا أخي وقيت كل شر. هذا التفصيل يجمع لك أنواع الإعراب، وليس بمعرفة علامات الإعراب فحسب، بل كل كلام العرب، كل كلام العرب. ونقف هنا إن شاء الله ونتابع السرد، ليأخذ أحدكم يعني يبدأ، فظهر أن لآخر. نعم، تابع، تفضل. نعم تفضل. من سيقوم بالسرد؟ نعمان تفضل. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا نعمان ارفع صوتك، كيف حالك؟
تفضل. الحمد لله. كيف حالك مع الجبر؟ وأقسامه، لكن هناك توطئة ضرورية، فظهر أن لآخر كل. نعم. تفضل نعمان. دقيقة نعمان. نعمان. أولا صوتك غير مسموع. ثانيا هناك توطئة ضرورية أن تذكرها قبل ماذا؟ قبل قوله وأقسامه. قبل وأقسامه هناك توطئة، خذ اقرأ بها. فظهر أن لآخر، ابدأ بها. قبل وأقسامه ستران. صوتك غير مسموع يا نعمان، لو تأخذ اللاقط يا نعمان. صوتك غير مسموع، خذ اللاقط. صوت غير مسموع، خذ اللاقط. شوي يعني. تفضل. بعض الشر أهون من بعض. يلا طيب تفضل. والله صوتك غائب جدا، صوت غائب جدا، لا نسمعك يا نعمان. أنا لا أسمعك، أسمع صوتا غائبا جدا. لا حتى الآن يعني قليلا. خذ اللاقط. لماذا حسين عندما يسرد أو أخ أبو البشر، أو اقرأ من سكايب. نعمان. طيب حسين أو أبو البشر، واحد منكم يتفضل يقرأ. الحسين. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حسين. السلام عليكم. أسمعك حسين، هذا معنا. شامل. نعم. يا حسين تسمعني؟ أنا أسمعك شيخي. طيب أبشر، أنا استجزت لك من الشيخ بخبزة، أجازك. حياك الله من صمد. يلا تفضل. تفضل.
يبدأ من فظهر، فظهر أن لآخر كل من الاسم، هذه تطئ دائم. يعني نحو يقوم زيد، ابدأ وإن زيدا لن يقوم. يا حسين، نحو مررت بزيد. حسين نعم يا شيخي. ابدأ فظهر، فظهر لأن الصوت ما كان مسموع. ابدأ فظهر أن لآخر. فظهر أن لآخر كل من الاسم والفعل المعربين ثلاثة أحوال. اسمعوني الآن شيخي؟ أسمعك جيدا. وأن الانتقال من الوقف إلى الرفع، ومن الرفع إلى النصب، ومن النصب إلى غيره هو الإعراب، وأن تلك الأحوال المنتقلة إليها تسمى أنواع الإعراب مجازا، وقد بينها بقوله: وأقسامه، أي أقسام الإعراب بالنسبة إلى الاسم والفعل 4 رفع ونصب. في اسم وفعل نحو يقوم زيد، وإن زيدا لن يقوم، وخفض في اسم نحو مررت بزيد، وجزم في فعل نحو لم يقم. هذا على سبيل الإجمال. وأما على سبيل التفصيل فللأسماء من ذلك المذكور من الأقسام 4: الرفع نحو جاء زيد، والنصب نحو رأيت زيدا، والخفض نحو مررت بزيد، ولا جزم فيها، المذكور، لا جزم في الأسماء. وللأفعال المعربة من ذلك المذكور. نعم صحيح حتى الأولى السابقة المذكور. وللأفعال المعربة من ذلك المذكور الرفع نحو يقوم. الرفع نحو يقوم زيد، والنصب نحو لن يقوم، والجزم نحو لم يقم، ولا خفض فيها، أي لا خفض في الأفعال. والحاصل أن هذه الأقسام 4 ترجع إلى قسمين: قسم مشترك وقسم مختص. فالمشترك شيئان: الرفع والنصب، والمختص شيئان: الخفض والجزم. وبيان ذلك أن الرفع والنصب يشترك فيهما الاسم والفعل، وأن الخفض يختص بالاسم، وأن الجزم يختص بالفعل. وذلك مستفاد من قوله: لأنه كرر الرفع والنصب مع الأسماء والأفعال فعلمنا أنه مشترك بينهما، وخص الأسماء بالخفض ونفى عنها الجزم، وخص الأفعال بالجزم ونفى عنها الخفض. ثم لكل من الرفع والنصب والخفض والجزم علامات لا بد من لا دقيقة معرفة علامات الإعراب. دقيقة. هذه أيضا تطئ لا تقرأ، تبقى إلى أن يأتي باب معرفة علامات الإعراب. هناك حرف محذوف عندكم: ثم إن لكل. وغدا من سيقوم بالسرد إن شاء الله يبدأ بقوله ثم إن غدا ثم إن لكل من الرفع والنصب والخفض والجزم علامات. ثم إن لكل. نعم. تقف هناك. تسمعني حسين؟ تبقى هناك إن شاء الله، تقف هناك. أنا أسمعك شيخي. نعم تمام. تقف هناك إن شاء الله غدا بإذن الله. أنا أسمعك شيخي، أنا أسمعك. تكون بداية السرد من قوله ثم إن لكل. والله تعالى أعلم وأحكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم. رفع الله قدرك شيخي وقت الله من أمثالك. الله يحفظكم. السلام عليكم. موعدنا في المساء إن شاء الله.